وإذا سألك وكلج بختن وجستان عبادي بندقان زماني زما باركي وارتوا يا فإني قريب يقنا زنزديم أجيب دعاء زد قبلهما دعوة الداعي دعاء دعاكم كذا دعان كلش دعاء ولزمانا فليستجيبوا لي ندوي ذي أمني حكمنا زمان وليؤمنوا بي ويقين دوساتي بدعاء قبل أول زمان لعلهم يرشدون إذا براشد في مقصد تورسيين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقنا من الذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسل خطايانا بالماء والثلج والبرد. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال